درتني retour retour في وذني نجنا يا عايشة بنتي انا واش بيك انتي انا من الغربة يا لا ولا محل يا لا ولا يا الله. خالي يا خالي. دوك نبدا نبريي تاع les stars. قلبي الصغير لا يتحمل. The end of our news flash. Thank you. The end of our news flash. شكم كرافاتا. Wait, wait, wait. كرافاتا يا كبورة رايحة على اليمنى ولا على اليسرى وانا عرفتوها. ما حبش يسكت. نجيب نغلق القفله الفوقانيه هكذا. اسمع ها هكذاك نهبطوا رانا ال primaire وخلاص. شنو هذا الفكر ذاك اللي رانا مصباح فيها سيدي نشرب مصباح ها في ريال. لا ما تظليش كثرة في العديد. نحشم. قلبي الصغير لا يتحمل. لماذا عرقلته يا خوسي أرماندو؟ It's the most wonderful time of the year. وقني وقني شنو وقني؟ في الحقيقة اليوم راح نبداو بالعناوين تسمى بالمقلوب. حتى وين قلتها نقعد نعاودو. ماشي مليون طم. نطلبوا من المخرج يحرق الدنيا هذه قاعدك نحرقوها اليوم. احرق. فريدة مرته ودور يا حبايبي. خلفي عينة خطفتني انا هذاك لي هاك ما تقولش خلاص روح سيم ما كاش. يا سيدي نبداو سيدي على تكل على ربي ونبداو. والله قلعي وفي مانيش نسمعها. راني نسمع فيك انايا. جيتو لعندي انا في التلفون انا كاع ما نتقلقش. مشكور جدا زميلي عبد الملك سلال على كل عبد الملك مع فريدة وانا نذكر فيها روح التوفى. سلال درت عليه البارح بقى فيه تي بيان خلاتك فرنسا انتيا. إذا هذا هو درب هؤلاء التلاميذ للوصول إلى منابر الدراسة في هذه الجبال، حيث يفتقرون لأبسط ضروريات الحياة، لما لا مدارس أو نعاود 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 بروشي. توا شرح لك أنت. تور. نعم زميلي أحمد، نحن الآن متواجدون بمقر بعرة البعير. علاش علاش؟ Ça me fait plaisir. علاش؟ مش حابة Coupez coupez. طاهر انت ما تجيبش ورقة معاك. رحت l'imprimer صبت ما حبش t'imprimer لي. صلاح ما حدش يفتح الباب إن صليحه ما حد يفتح الباب. اهلا بك زميلي بدر الدين، صباح الخير مشاهدينا الكرام في هذا البث والمدق. ال projecteur خليه. D'accord OK d'accord OK. انا هايل. امشي يعطيك الحمام. كريم كريم دكومي. دكومي إيه مسؤول وحدة المركب شهيد حملاوي. عباك ال prénom دائما ال nom راح كريم. زوج كلمات ونسيتهم. يعني من الخمسة دم دكومي دكومي خلاص كريم دكومي. مع زميلتي أسماء لوناس. أسماء صباح الخير وصحة عيدك. أسماء زمان زميلي سيد أحمد. نعم. واش راك cousin؟ ايه ولا تشوف واحد algérois يلعبها واش يقولوا له؟ واش راك الخو؟ ايه شكون يشوف ال JT تاع قبايلي غير قبايل؟ شكون يشوف؟ انت واحد ما يفهم. روح لهيك روح. اسمع بركة ما ت provoquer فينا انت كش راني نهار. وش راح دير؟ استاذ راهي وعشرة بعث. هيا روحوا نروحوا خلينا من عندك 32 minutes تروح تروح على روحك تشوف كاش ما دير. رحت نتبع فيها. C'est bon؟ الو كوبا. استنى. Allô. Oui. Allô. رياض، أنت على المباشر، تفضل. Coupé. انقطع الاتصال دكتور. بعض الأهل لا يطعم الأطفال. روحي روحي روحي. بعض الأهل. هيه، وين؟ مانيش مقلق، لا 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 لا، مانيش مقلق، راح نتوني بصح مانيش مقلق. وعليكم السلام، علاش مقلق؟ مانيش مقلق. وحبة تفاح أيضا. هذا الزاد تاعك؟ غير الزاد تاعك. الزاد تاعو بصح ما وصلنا منه والو. S'il vous plaît, pas de photo, pas de déclaration. والله ماني زعفان، راني مقلق يا عبد القادر. راني نخدم على بالك débriefing على 5 دقائق، وانا مضطر باش ن imprimer la feuille de route ونروح نستعرض المادة الاخبارية المرتقبه لليوم العشيه. السلام عليكم، حديث العامة في الأروقة. في الأروقة انا نستناو مازال اللي خصنا ضيف، الضيف الثالث ان شاء الله، ومن بعد نطلعوا. نتصر لك هكذا. والله الحمد لله، الحمد لله. بينا نعاودوا نسمعوا برك كيفاش عيط له. الميمة. ايش تقول الميمة؟ ما نجمش فاهمك، صعيب. انا كل نعيط لهم لميمه، نادي لهم لميمه. انت ولاو يعيطوا لك هما الميمة؟ هما يعيطوا لميمه وانا نعيط لهم لميمه. خرجت عليك sérieux انت. في كل مرة نحيو شريط الاخبار. خدعتني بصح تشوف. صحفية وتحشمي من الكاميرا؟ ايه، ما نحبش. فين جبتي هذا؟ من الدار. انت راكي تشري. يسلمك.